يا تاج راسي قصاد الكون، يا فخر وعز فيما بكون، ولما الشوق في قلبي يزيد بقول يا رب جنبك أكون. بصلي عليك مساء وصباح، يا فجر علينا هل ولاح، ويحلى الذكر لما يكون على الهادي بن عبد الله. بحبك يا رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليك يا حبيبي يا رسول الله، السلام عليك يا قرة عيني يا رسول الله، السلام عليك يا نبي الله، السلام عليك يا خاتم النبيين، السلام عليك يا خاتم المرسلين، السلام عليك يا محمد بن عبد الله. اللهم إنا نشهدك أنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وكشف الغمة. اللهم اجزي عنا وعن الإسلام والمسلمين خير ما جزيت به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه صلى الله عليه وسلم. السلام عليك سيدي أبي بكر الصديق رضي الله عنه، السلام عليك سيدي عمر الفاروق رضي الله عنه، السلام عليكم صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم اجزم عنا وعن الإسلام والمسلمين خير الجزاء يا رب العالمين.